صباح الخير، كصبحتو بخير؟ لبس عليكم. المهم بغيت نجاوب شي دريات. دخلت DM دابا، فقت غادا نقضي واحد الغرض، كنت جالسة جالسة كنتسنى خويا يلبس، نشوف الميساجات. شي دريات كيقولوا لي علاش بابا كيبات في الصالون. شوفوا بابا اللي كيبغي بابا، بابا اجي شوفوا، كاين بيت، هذا بيت النعاس وفيه طواليت، المهم بيت واعر. وكاين واحد اخر ها هو قدامي، حتى هو خاوي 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 خاوي، يعني كاين جوج بيوت خاويين. بابا اللي كيبغي ينعس في الصالون، قال لك حدا الشرجم وفيه التلفازه. ياك بابا؟ اه. اجي نعس هنا في الصالون معزز مكرم. لا. لا، ما بغاش، قال لك بغى الصالون هو، وانا اختي يمكنش ليا نحرم بابا من شي حاجه. الناس اصلا ما كيجيوش عندنا، وتا الا جاو بابا هو الاول. سالينا اختي، انا تنفضل بابا على الضياف ولا على الناس ولا على اي واحد، كنفضل انا بابا عليه. بابا ما ارتاحش في البيت وما ارتاحش، ها هو بيته خاوي وهاد البيت حتى هو، وهو بغى الصالون، بغى الصالون، ما عندنا ما نديرو. قال لك حدايا الشرجم والتلفازه، وقال لك هو فروجي، كيجي الصالون فروجي. صافي خلينا نعس تما. شنو نحرم بابا انايا من الصالون على قبل الناس؟ مشيو بحالهم الناس، كيعطيوني شي حاجة الناس. انا بابا ولا ليا من الناس، سالين، انا بابا ولا ليا من الناس. اصلا ما كيجيوش عندنا الناس، كيجيو مرة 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 مره. الا بغيتوني ندير لكم فيديو كنوريكم دارنا، ندير لكم فيديو في يوتيوب طويل، قولوها ليا. الا لقيت بزاف فراه غندير لكم الفيديو، maximum غدا غيكون عندكم، نوريكم دارنا باش توليو تعرفوا الشكل الهندسي ديالها، باش ما تبقاوش تسولوني بزاف. المهم قولوها لي، حاشا بزاف الناس شفتهم كتبوها لي في les commentaires في يوتيوب، mais نتوما الناس ديال الانستغرام اللي بغيتوها نديروا لكم. شنو فقتي درتي؟ درت la marche حدا البحر. 8:30. اش كديري؟ المهم غادي نمشيو نقضيو واحد الغرضين معانا. سير، الله يسهل عليك. انا وحسن. الله يسهل عليك. يلا حسن، انا كيبقى يقول لي نوضي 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 نوضي، فاش كينوض كيبقى يتعطل.